السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة الطبخ بكل بساطة. النهاردة إن شاء الله هنعمل الفراخ البانيه مع بعض، ولمتابعة الجديد يرجى الاشتراك والإعجاب إذا عجبكم الفيديو. يلا نشوف المقادير. بالنسبة للمقادير معانا نص كيلو فراخ بانيه، بصلة مفرومة، 3 فصوص توم مفرومين، معلقة صغيرة من الملح والفلفل الأسود، كمون، بابريكا، معلقة كبيرة من عصير الليمون، 2 بيضة مخفوقة، كوباية بقسماط مطحون وزيت للتحمير. اول حاجة هنضيف في البصل المفروم على الفراخ البانيه المغسولة، الثوم المفروم، بعد كده عصير الليمون، دلوقتي هنضيف التوابل، معلقة الملح، الفلفل الاسود المطحون، والبابريكا، والكمون. هنقلب كل المكونات مع بعض. دلوقتي هنضيف البيض المخفوق ونقلبهم مع الفراخ المتبلة، وبعد كده هندخلهم التلاجة لمدة ساعة على الأقل. دلوقتي هجيب كوباية البقسماط المطحون واضيف عليهم توابل، نص معلقة من الملح والفلفل والكمون، واقلبهم مع البقسماط كويس. بعد كده دلوقتي هغطي كل قطع البانيه من كل النواحي بالبقسماط المتبل. هخلص الكمية كلها. دلوقتي في زيت سخن هبدأ ان انا اقلي قطع البانيه، ولما يحمر الوش هقلب على الوش التاني. طبعا كل ده بيكون على درجة حرارة عالية. اول ما يحمر الوشين ببتدي ان انا اوطي النار علشان تستوي كويس. دلوقتي هي استوت. هشيلهم على ورق مناديل وانزل بالكمية التانية لغاية لما اخلص الكمية اللي معايا كلها. كده دي اخر كمية عندي، خلاص هشيلها دلوقتي من الزيت وابدأ اقدمها دلوقتي في طبق التقديم. وده الشكل النهائي لطبقنا النهاردة، زيناه بطماطم وبقدونس. اتمنى تكون وصفتي النهاردة عجبتكم وبسيطة. اشوفكم في وصفة جديدة ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.